الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها الإخوان قال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس قد أضلكم شهر عظيم وشهر مبارك وفيه ليلة خير من 1000 شهر أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال عليه الصلاة والسلام الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة أي رب إني منعته الطعام والشهوات بالنهار قال فشفعني فيه قال فيشفعان القرآن أي رب إني منعته النوم بالليل قال فشفعني فيه قال فيشفعان أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان يوما ابتغاء وجه الله بعده الله من جهنم كبعد غراب طائر وهو فرق حتى مات هرما أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم والحمد لله رب العالمين.